يلا يا
زيزو اطلع. طيب يا ولد بص ايه ده ده ايه ده كامل يا حمد كامل يا حمد كامل يا معاك علام الناحيه الثانيه كامل يلا روح روح كامل يلا بقى ايه
حاسب حاسب حاسب. اوعى بنتي اوعى بنتي. لا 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 ارجع عندي معلش عشا هيليو. انا عايزه مين؟ عايزه ايوه